شباب اليوم تحدينا في مقطع شورت أنا بسة، ولكن لازم في أسرع وقت نلقى أي شيء iron، وهذه أفضل تعليقات في الشورت السابق. ولازم هدفنا قرية وبيت حداد عشان نقدر نسويها. okay على طول قدامنا قرية وبيت حداد، يلا يا رب بيت حداد شيء iron. أحس لازم كمان إذا لقينا سيف ولا شيء لازم نقتل قرية. okay حلو، لقينا iron. الحلقة هنا لازم نقتل قروي بس الوقت الحين عشان.